وطلبوا منا بمناسبة الافتتاحية إنه نجي، ونحن ما صدقنا لأنه الخبرية يعني شيء كثير حلو، إنه مسرح الريفولي يرجع يتم إعادة نفضه وتأهيله وإعادته للحياة بهذا الشكل.